السلام عليكم ورحمة الله، وتحية للإخوان الكرام، أحسن تحية بدون استثناء. الموضوع ديال اليوم الإخوان هو بغينا نتكلموا على المسألة ديال الحميمات في هذا الفصل بالضبط. في هذه المسألة بغينا نتكلموا مزيان الإخوان، وبغينا نعطيو بعض التفاصيل على المسألة ديال الحميمات في هذه الوقيته هذه. فقبل ما نبداو، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، وندخلوا للموضوع ديالنا. بالنسبة للكسابة اللي كيسولوك كيقول لك اودي واش نوجد الحميمات، واش نرصي الحميمات. بالنسبة للترسيه الاخوان، الترسيه راه كتكون باينة الترسيه، بلا ما نحتاج انا كاع ديك المسالة ديال نخرج الحمام ولا نتعنفج على الحمام او نتبرزط على الحمام. الا كانت عندي غير شماشه بحال هكايا راه كان احسن الاخوان grillage يكون عندي في واحد ال face، grillage ديال الشبيك ديال الحديد يكون عندي في واحد ال face مزيان، يكون مقاود مع الشميشه وتكون مركزه قدامه شي حاجة. بحال دابا انا عندي كاينين بعض المسائل اللي قدامي انايا، بحال كاين مثلا كاينين سطحان ملونين بحال هذا اللي قدامي دابا فلون، وهذا اللي من هاد الجهة حتى هو فلون. يعني بحال هاد اللعيبات هادو راه تيكونوا زوينين. بارابور مصدي، مثلا شي قش فوق شي سطح قدامك، شي réseau قدامك، شي صمعه قدامك، شي مسالة اللي تكون حتى هي تتلفت الانتباه للحميمات، باش منين مثلا ملي كيكونوا هما في الوقيته ديال الترسيه ما كيلقاوش مثلا صعوبة انه مثلا بيرصا ولا، بالعكس تيكون هو عاقل على واحد الحاجة راه كتكون ديما en face معاه او تتكون ديما مقاوده معاه. يعني تنقولوا منين تيحل عينيه في البراكه هو ديما تيشوف واحد المسالة تتكون en face معاه. يعني الحميمات راه باش ما في هذا الوقت هذا بالضبط الاخوان، الى لقى الانسان يتهلا فيهم ويتهلا فيهم مزيان من ناحية الماكلة. الحميمات دابا راه ما محتاجين حتى حاجة، راه محتاجين غير التغذية. الحميمات راه محتاجين التغذية الاخوان. الحميمات راه باو التقيوتات وباو القميحه البلدية وباو هذاك الشيء يكون مغسول ومنقي نعم مولاي. والحميمات راه باش ما تهليتي فيهم. وبالنسبة للاخوان اللي تيقول لك اودي انا راه مازال ما عندي لا ماركة لا والو، وكيفاش غادي ندير نتهلا في الحمام، وكيفاش غادي ندير نعطي الحمام، وكيفاش غادي ندير. اخويا المولوع انا راه كنعطيك اللي الله سبحانه وتعالى وفقني فيه. فبالنسبه لك انت الا ما عندكش ماركة راه غادي تستمر وغادي تقلب. انا ماشي تنقول لك غادي تبقى مبلوكي بلاصتك، لا قلب، اجتهد، بحث. يعني انسان ما يبقاش ديما تيقول الله انا ما لقيتش، لا انا ما عنديش، لا الاخر عنده، لا الاخر كذا. لا، هذه هي الاخوان كتسمى الضعف، وكيتسمى هذا الانسان هذا كيتسمى راه بلي ما مجتهدش، ما عندوش الاجتهاد. الاجتهاد هو الاستمرارية. كسبت هذه الماركة، قلبتها مزيان، قلبت ولادها، قلبت حفادها، ما فيها والو، نحيدها. وهادشي هذا راه ماشي غير نتوما اللي غادي تدوزو منه ولا انا ولا، راه العديد ديال الناس، اي واحد. وانا كنتحدى اي واحد يقول لك اودي جيت ولقيت الحمام. الناس راه دازت من ميحان، وراه الناس قبضات الحمام عند الناس، وراه تصارفات مع الناس في الحمام وقبضات الحمام وكتبات الناس الحمام، وراه كلشي ديال المسيرة باش تيمشي حتى النهار تيسر لك الله. غير انما اللي تنبغي نوصي عليه الاخوان هو القليب ديما يكون زوين. راه الا كان القليب زوين وكتبغي الخير والقلب ديالك ما فيهش يعني الكره، او ان النية ديالك بتكسب الحمام باش تباهى به على الناس، انك او تبوزا على الناس، او تبدا تقرد في الناس، انا عندي الحمام الزين نتوما عندكم غير الحمام الخايب وكذا. هذا النوع هذا راه ما عندوش الحمام، وراه ما تيكونش عنده الحمام اصلا من البديه ديالو. راه الناس اللي عندهم الحمام باينين، راه الناس زوينين ظريفين متواضعين ضحوكيين، ما يجبد معاك هو كاع مسالة الحمام ويبدا يهضر معاك في الحمام في شي حوايج اللي ما لايقينش. الا بيهضر معاك كيهضر معاك انت كصديق ديالو، كتفهمو مزيان وكتكون شايف هذاك الحمام. يعني المهم بالنسبة للحميمات، الحميمات الاخوان راه باو الطهليه، وبالاخص دروك في هذا الفصل هذا بالضبط. دابا حاليا الحميمات راه باو القص وباو التنقية، والبريدي كتكون سخونة بالليل، ما حتى بالنهار راه شي باس ما كاين. بالنهار انتم كتشوفوا راه تتكون هذيك الشميشه راه مزيانه لهم هذه الشميشه هذه. وبالنسبة يعني الوجبات كيف قلنا راه باش ما الحميمات يفطروا الصباح، ياكلوا بكري شوية، وتعطيهم في وسط النهار، وتعطيهم في العشية قبل من المغرب. قبل من المغرب يعطي الحميمات الانسان. او حتى بالنسبة للناس اللي الله يكون في العون تيكونوا في الخدمة وعندهم ظروف من ناحية العمل، يكون عنده شي بيضة منين يجي من الخدمة يشعل عليهم البيضة ويعطيهم ياكلوا بالليل، ويطفي عليهم منين ياكلوا ويكمل ياكلوا الحميمات، يطفي عليهم ويعاود ينزل في حاله ويباشي البريريكا ويسد على الحميمات. وراه المسيرة هكا راه غادية الاخوان مع الحميمات. الحميمات راه هادشي اللي تيبغيو، راه تيبغيو غير التهليه. وبالنسبة للكساب، هذه نقطة قبل ما ننساها. بالنسبة للكساب، الكساب راه خاصو يركز على واحد المسالة دروكا بالضبط. وما هي الاخوان؟ ما تركزش ليا على السباق، انك بغيتي تواجه في السباق. ركز على انت اشنو بغيتي. اما مسالة السباق وتحفيز للسباق، السباق راه ساهل حالو. راه منين يوجدوا الحميمات راه غادي يهز الانسان الحميمات وغادي يمشي يطلقهم. ولكن دروكا التركيز على الحميمات ما يمرضوش، لان راه كاين المرض، راه المرض كاين، وراه كاين اصدقاء ديالنا راه مريض لهم الحمام ديالهم ومكرفس لهم الحمام غير بسبب حمامه خرجت من عندهم، مشات دارت عاودت رجعات. الفرحة راه انسان، راه انتم الاولين، راه هادشي راه كيطيح فيه الانسان. الفرحة لقى الحميمة تتسناه، حلها البراكه خلاها دخلات. الوقيته اللي هي دخلات راه كانت جايبه معها الفيروس بكثرة ما هي دارت، يعني دارت على الحوام وشربات من القلته، والقلته تتشرب منها قرة. المهم راه الامراض راه هي تتدور الاخوان. الناس اللي عندهم حميمات زوينين يحافظوا على الحميمات ديالهم. وبالنسبة اللي مشات ليه شي حمامه وعاودت رجعت ما يدخلهاش direct، يبدا يعزلها في شي سجينه ولا في شي سنيديق ولا في شي كوارتينه، راه ما تيشوف بعداش فيها، لا تكون فيها شي مرض، وغالبا راه غادي تكون هزها المرض. وبالنسبة للمسالة نعاودوا نرجعوا للحميمات. الحميمات راه كيف تنقولوا الحميمات في هذا الفصل دروك الاخوان، يعني بلوغ السنة المقبلة ان شاء الله الا بقينا في الحياة 2023، نتمنى من الله تدخل علينا وعليكم بالتيسير وبالربح وبزيد الرزق. يعني دابا بالنسبة للعام 23 الاخوان غادي يكون مالي ان شاء الله بالسباقات. تبارك الله راه جمعيات كثارين، وراه كل جمعية راه كتقدم النشاط ديالها، ومن واحد الوجهة اخرى كذلك الجمعية راه كتقلب انها تقدم الافضل، يعني تقدم ما هو احسن على المستوى اللي دارته الجمعية او جمعية اخرى او غير جمعية. يعني ديما الجمعية راه كتقلب على المستوى اللي هو افضل، تقدم حسن من داكشي اللي دارت عام الاول، وتقلب انها تدير حسن من داكشي اللي دارت الجمعية الاخرى. يعني المولوع راه الفضاء عنده تبارك الله مفتوح بواحد الدرجة كبيرة، يعني بلا ما يهم من نفسه ويبدا يفكر الوقت وكذا. راه الوقت قدامك، العام كله قدام. تهلاي في حميماتك واعطي لحميماتك قيمة، واعطي لنفسك قيمة، والبريري كتكون في القمه ويكون داكشي زوين، والانسان يتنقى ينقي بريريكتو. راه دابا اللي قال هذاك تبارك الله انسان الشتيبات عطاهم الله، النقا راه زوين، منها راه تيبقى حتى الحمام حتى هو تيبقى بخير. وبالنسبة للشتاء الاخوان تنتمناو من الله يجيب الله شي شتيوه. ومن واحد الوجهة علاش جبنا اسم الشتاء، راه الشتاء ما خصهاش تدخل البراكه الاخوان، الشتاء ما خصهاش تدخل البراكه. كاين دابا بعض الاخوان في هاد البركة اللي طاحت مشينا لعندهم وتنقعدوا معاهم، منين دخلنا لقينا البراكه فازقه. قلت اودي هاد الشيء راه ما هو هذاكش. قال لك لا راه غير دابا هادي وكذا كذا. وتي شوف هاد هادي وهادي راه باش تشريه وتضرك به. الشتا ما عندها ما دير عندك، وبالاخص الناس اللي تيكونوا مهملين شوية البراكه وتيكون عندهم البزق في البراكه وكذا، راه ملي تيدخل الماء راه هذاك البزق راه تيولي كيلغيس. ايوا البرودة والحمام تيعفط فيه وتيبدا راه داكشي مرون الاخوان. راه ما خصش الدراري يهملوا الحميمات ويهملوا البريركات ديالهم. النقا راه باش ما كان الانسان نقي راه تكون عنده المسالة زوينة، وحتى الحميمات تيكونوا حتى هما ناشطين وتيكونوا بخير الاخوان. ايوا كنتمناو من الله سبحانه وتعالى التوفيق لجميع الاخوان، وحنا راه ديما ان شاء الله معاكم، وراه تنسمعوا ارائكم الاخوان. وراه واخا ما نبانوش يعني في كتنقولوا في انظار الجمهور ديالنا، واخا ما تشوفوناش راه حنا راه تنشوفوكم وراه تنسمعوا لكم الاخوان. وراه تنعرفوا واحد الا كان تيعاني من حاجة راه كنعرفوا باللي الوفات من هذاك الشخص تتعاني من نفس هذاك السياق. فراه حنا الحمد لله معكم، وراه ما كاين غير الجديد ان شاء الله، وراه ماجي غير الفيديوهات الزوينين. وتنتمناو من الله سبحانه وتعالى تكونوا غير نتوما بخير وعلى خير، وتبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمة الله.